رايحين نستعملوا هذا النوع لتحفيز الأعضاء الجسم، اللي هو عبارة على التدليك الانعكاسي اللي راح يكون من باطن القدم. مرحبا بكم مشاهدينا في برنامجكم الصحة على قناتكم الإلكترونية وطنية ديزاد. موضوعنا تاع اليوم هو التدليك بالخشب أو الخشب العلاجي، وباش نتكلموا أكثر على هذا الموضوع راهو معنا الأستاذ تقي الدين محمدي مختص في التجميل الجسدي. ابقوا معنا. السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم تقي الدين محمدي. اليوم شرفتونا في دال إبراهيم في أكاديمية تاكي سكيلت الخاصة بالعناية ونحت الجسم. الاختصاص نتاعنا دائما في مجال التجميل الجسدي والوقاية من بعض الأمراض. أستاذ، في البداية حبينا نتعرفوا على تقنية التدليك الخشبي وكيفاش تكون. دونك هذه التقنية هي عبارة على استعمال مواد خشبية اللي راح تكون بطبيعتها علاجية بحد ذاتها، اللي رايحة تمتاز بامتصاص المواد اللي بحيث تعمل على نفس المفعول. مثال عندنا من بين هذا النوع تاع الخشب اللي هو خشب البامبو، بحيث خشب البامبو يعمل على امتصاص السوائل. يعني ممكن نعمله عبارة عن نقيع نحطه في وسط هذا النوع من الخشب، بحيث من وراها يمتص هو تلك الفائدة من المنقوع، ونعملوا بها إما بتدليك أو ممكن نحطوها وتكون بشكل موضعي، لأنه أو راح يكونوا عندنا كثير من الأسباب ولا دواعي الاستعمال لهذا النوع. ما هو أصل هذه التقنية؟ من بين الثقافات الموجودة أنه ما قبل التاريخ كان أول استعمالها اللي هي في الحضارة أو في الثقافة الآسيوية، ومن بعدين تعرفت بشكل خاص في المجال النحت الجسدي في أمريكا الجنوبية. اليوم ما زالوا كثير يستعملوها، لو نرى شكون الأكثر اللي مشهورين فيهم اللي هم الكولومبيين، ومن بينهم أيضا البرازيليين. نظن أنه الاسم تاعها جاي من اللغة الإسبانية، لا؟ بالنسبة للاسم لا ماديروثيرابي بمعنى راح يكون جاي من فوالا كل اسم كثير من التسميات ممكن نلقاها أيضا تحت اسم وود ثيرابي اللي هي الخشب العلاجي. باللغة الفرنسية ممكن نستعملوا البوا ثيرابي، يعني ولكن الشهرة تاعها اللي هي كما قلتي مثال وود ولا ماديرو ثيرابي، يعني حتى ونعملوا لها ترويج على اسم ماديرو ثيرابي اللي هي جاتنا كما قلت لك من الثقافة أمريكا اللاتينية، بالتالي راح يكون التسمية تاعها قريب من اللغة الإسبانية. وعندها نوع معين من الخشب اللي تستعملوه؟ بالنسبة للأنواع تاع الخشب فأكيد راح نستعملوا نوع الخشب اللي راح يكون عبارة عن خشب في حد ذاته بعد علاجي. ممكن أيضا كانوا يستعملوا اللي هو الخشب الخاص بشجرة تاع الزيتون، ممكن نستعملوا أيضا كما سبق وتكلمت وقلت نستعملوا فيها الخشب البامبو، وهو اللي كثير نستعملوه في هذا النوع تاع التقنية. مرحبا بك الأخ معنا. قل لي وشنو هو السبب اللي خلاك تجي للمركز هذا؟ السبب اللي يعاني منه معظم المواطنين الجزائريين هو لو بودي فونتر، الشحمة الزايدة هذيك الصعيبة هذيك اللي تروح مع الأجل هاليجي. وهذه أول مرة تجي فيها لهنا؟ ماشي أول مرة، كنت جي ديجا من قبل، بس كان مارس الرياضة وكذا، من بعد حبس بريودة عاود تغلفت ثم جاي باش اللي كنت دايرو من قبل ونعاود نتقيد بالإرشادات تاع الأستاذ اللي كنت دايرها مع الأول. ولاحظت نتيجة كي كنت ديرها من قبل؟ لاحظت نتيجة، والنتيجة تجي بالمداومة بيانسور، ماشي خطرة زوج. توجور لازم تتقيد بالإرشادات تاع الأستاذ، واش يقول لك لازم تطبقه حرفيا. لما تعمل هذا العلاج هل تستعمل خشب وحده ولا مع زيوت معينة؟ يعني هل توجد نوعية من الزيوت اللي تستعملها؟
على حسب لو موتيف. حنا ديما نقولوا على حسب داعي الاستعمال. الى التقويه او كيف نسميوها تبع النظريه تاع التوينه اللي هي تبع المدرسه لوتشي اللي هي صينيه، دونك الدم ممكن ما نستعملوهاش ونستعملوها حتى على القش كما نقولوا بالدرجه، او ممكن نستعملوها على الجلد مباشره. ولكن عندنا بعض الحالات كما سبق وقلت انه ممكن بعض الشباب اللي عندهم هذا النوع تاع حب الشباب، او ممكن اللي يتجاوز عمره فوق ال 35، يعني لا برودكسيون كولاجين راح تكون قليله، دونك لنا ممكن نستعملوا بعض السيرومات اللي رايحه تعاوننا لتحفيز اكثر من الكولاجين. ممكن ما دامنا احنا في مجال التخسيس دونك رايحين نستعملوا زيوت او كريمات الحارقه للدهون، ممكن نستعملوا ايضا دي سيروم دو كافيين. مثال نعطيكم مثال، الناس اللي راح يكونوا عندهم مشاكل تاع السيلوليت احنا نستعملوا. لكن لو نتكلموا كما نقولوا من الجانب الاحترافي، من الاحسن انه يكون تقشير اولا، يعني تقشر هذيك المنطقه، خاصه بالكاين دركا الحمد لله متوفرين المنتوجات اللي يكون تقشير لاباز نتاعو او القاعده تاعو رايحه تكون متكونه من القهوه او الكافيين عامه. ما هي مواضيع استعمالها؟ يعني وين نقدروا نستعملوا هذه التقنية في الجسم؟ الشيء الجميل في هذه التقنية أنه نقدروا نستعملوها في كامل الجسم. لما نقولوا كامل الجسم فيعني من باطن القدم أو لا ريفلوكسولوجي بلانتير لحد فروة الرأس، يعني الجسم كامل نقدروا نستعملوه في هذا النوع نتاع التقنية، وكل مكان والهدف ولا دواعي الاستعمال الخاصة بها. يعني توجد أنواع لهذا الخشب وكل نوع عنده مكان مخصص في الجسم؟ كل بروتوكول لمنطقة معينة، يعني ماهوش مثال رايح نستعمل أنا ريفلوكسولوجي بلانتير، مثال رايحين نستعملوا هذا النوع لتحفيز الأعضاء الجسم اللي هو عبارة على التدليك الانعكاسي اللي راح يكون من باطن القدم. أيضا نقدر نستعملوا هذه حتى يبان نستعملوها لا ريفلوكسولوجي بلانتير. لا ممكن نستعملوا من النوع هذايا أيضا الصغير اللي راح يكون العين، ممكن حول العين لطول الوجه، حول العين لتجديد النظارة، يعني على حسب دواعي الاستعمال. ممكن راح نستعملوا هذوما اللي راح يكونوا على مستوى الميسكل بارافيرتيبرو، العضلات اللي راح تكون بجنب العمود الفقري. ممكن نستعملوا أيضا هذا النوع اللي هو خاص تكسير الدهون، ممكن نستعملوه المشاكل تاع السيلوليت، يعني ممكن نستعملوه خصوصا كما سبق وقلنا الغالبيه تاعو باه يحسن لنا الدوره الدمويه. ممكن نستعملوه خاصه الناس اللي راح يكونوا عندهم هذا النوع تاع المشكل تاع الاحتباس السوائل، او ممكن ما تكونش هذيك ليفاكياسيون مليحه تاع لو سيستم ليمفاتيك او الجهاز الليمفاوي عامه.